وين بنروح زين انا؟ بنروح قريب. لا، القريب انا ابعد عن القريب. شنو ابعد عن القريب؟ اذا قال قريب يعني بعيد، واذا إيه. قال بعيد يعني قريب. لا. ابوي دائما عكس الناس. ايه. اها، انا عكس الناس. ايه صح، إيه، ما تتبع. قول غير الناس احلى. يلا غير. لا، لان انت ما تتبع الناس. لا، تبي يعني تبي تخالط الرجال. شلون خالط الريل؟ يعني تبي تتبع الرجال. والله اللي فيه خير نتبع. الرجال هم اللي يتابعون. لا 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 لا، أنا اللي فيه خير نتبعه، ما في مشكلة. زين، وين بنروح؟ ها؟ وين بنروح؟ قريب. وين؟ قريب. علمه يا اخي. وين؟ اخوك. شنو هذا؟ ولا تقل لهم افا. زين. وين بنروح؟ هذا دائما اقولها لك انا. وين بنروح؟ قريب، اكشخ اكشخ. كشخ يا بعد. كشخة. كشخه. وين؟ اعلان. اخويا. وانت اخوها، وش انا قايل؟ انت اخوها. يا ولد تشوف. لا، صح. ما اقدر الف عليه، هذاك مزرق من دوامه. يا ولد. ما اقدر الف عليه. لا تأشر، ما راح الف، لا تأشر. تبي الناس يقولون عنا. شو يقولون عنا الناس؟ شو بيقولون؟ بيقولون اخويات اخوان، هيا ولدهم بعد كم يوم عمليته وهو رايح هناك. يا ولد انت صاحي. يا ولد، انا من ابو عدوك، العملية يبي لها حول فوق 4000 دينار، 4000 دينار ما يبي لها شكشوكه الان شيء نمشي. ها؟ ها شفت؟ الحين بصير مع ابوي، بس بقول شيء. ها. ولا تطمعن حتى لو الفلوس. الله لا لا، دقيقه، مثل جميل، تكفى يا زين. شنو؟ ولا تطمعن حتى لو تقولا. ولا تطمعن. حتى لو تقولا. يعني شنو؟ يعني لا تطمع. اصمت وكل فولا ايها الاحمق. شلون يعني؟ نفس كلامك، شوف شلون تشير، اعرف اشير انا بعد نفس انا الشيء. ماني رايح انا. لا بتروح. انا ماني رايح. بتروح وراح ابيك تتفنن شو هذا واقف من اليوم؟ ها ايش فيك؟ سالفتي. يا ولد ارجع وراك، ارجع ارجع ورا المركب. يلا. روح ورا المركب، روح. وين تخاوينا؟ وين تخاوينا؟ انا ماني رايح انا. اخوي روح، وين بروح؟ يا ولد ارجع. شر. ارجع. زين. ارجع يا اخي، خدك كله عندي، ارجع. منك زين يا ابو زيع. يبا الفلوس تروح وتجي، بس بس ابوك يا بس صحة اخوك ما تروح وتجي. ها يا ولد. ولا انت انت الحين ما تبون طبيب خاص؟ ما تبون استشاري؟ اقرب علي. تبي الف عليك صح؟ تضحكهم صح؟ يعني تضحكهم انت. الف عليك؟ الف عليك؟ بعدين ما يجوز في احد يزرق من دوامه يا اخي، اتق الله في نفسك. خليك معي، اترك اترك ما عليك منه، هذا ملهي الرعيان. شلون؟ يلهي الرعيان هذا. خالد. تمام زينة. ابيه. يلا ابوي قوم البس شماغك، كسراتك ومشياتك. هذه اجابتنا العيد هذه. شو اللي جاب فيك؟ كسرات اكشخ وهذا هذه ها؟ شنو؟ الحين العملية ما يبي لها فلوس. ايه بس ولا تقولن حتى تطمعن. شنو ولا تقول حتى تطمع؟ هذا مثل. شو المثل هذا؟ ولا تقول حتى تطمعن. شنو ولا تقول حتى تطمع؟ يعني لا تطمع على شيء ما انت بقده انت. انا ماني بقد شنو؟ ما ادري، هذا مثل هو هذا. يا ولد انت تمثل علينا. انا مثل عليك. شنو ولا تقول ولا حتى تطمعن؟ ولا تقول حتى تطمعن. والله العظيم والله. ولا تقول حتى تطمعن شنو؟ يعني شلون اقول لك؟ يعني لا تكافح على نفسك حتى انت ما تدري على اللي وراك. شلون؟ لا تكافح على اللي قدامك ولا تدري عن اللي وراك. لا تكافح على اللي قدامك وانت ما تدري اللي وراك. يمكن اللي وراك يغدرك. ايه ما تدري انت. صادق. طعنات. يعني تكافح حق واحد قدامك. كذا ما تدري طعنه في الظهر. ها ولا لا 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 لا. ها. ولا تكافح للظهر، كافح للي قدام، لان اللي بالظهر يطعنك. لا عن احمد ترى لولا احسن. ها؟ لولا احسن. انا ايش قلت انا؟ ولا تكافح للي قدامك حتى تطلع اللي ظهرك. اي اي. انت ما تبي اخوك الدكتور يزين عمليته ويشخصه ويرتبه وتعودي منه سالمه غانمه، تبي ولا لا؟ اي. قم. بس شنو شغل تعب. اللي عندي وكيف، بس بقول اللي بخاطري. ها. انا احس الناس لما يشوفوني يقولوا هذول نقدات. شو النقدة؟ منقودين يعني. منقودين؟ شو منقودين؟ منقودين يعني يا شلون يا عملية اخوهم بعد بكرة هذا الاعلان اليوم اعلان كيك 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 توصيل جميع هذول طماعين يحبون الفلوس. انت تحب الفلوس؟ في احد ما يحب الفلوس؟ اخو هيا. المال والبنون زينة حياة الدنيا. ايه بس المال. اي صح. يلا خليني احط رجلي اجل. المال إيه. يجيك وانت في بيتك. المال ما يجيك وانت في بيتك ايها الاحمق الغبي. على الناس. نعم. انا بس قلت اللي بخاطري، انا ما عندي مشكله. شو ما يصير؟ يعني يقولون الناس بعد هذول نقدات ما وراهم رجال يحميهم ولا شيء. أها. الناس يعني ها. عمي احمد المفروض تقول اخوهم. لا يحرشك يعني متنومس، يعني متنومس يا ولد، راح لا الف عليك. ها هذا تبي اني يحب الفلوس؟ تحداني الف عليه؟ ما يرضى عشان ينخصم عليه. شوف شلون بلف عليه، شوف شلون بلف عليه، شوف شلون بلف عليه، شوف شوف قلب خروف، قلب خروف. شوف شفتوا؟ ها هذا ليه؟ عشان ما يخصمون عليه 20 دينار يوميته، 20 دينار. ايه الف عليك ترى ثاني مره. والله بلف، والله بلف. شوف شوف، قول ما ترى حاط عليك، انتبه. عشان ما يخصمون عليه. شفتوا؟ هو ما يبحث له. ايه لو شو من وين جايين انتم؟ وشلون جيتوا؟ شلون سيارة من واحد ورا؟ ها؟ شو تسوي؟ نازل الاغراض. تعال زين. روح روح شيل ثياب امك، روح. اخلص زين. ايش كنت مطط انت؟ راح راح راح. تعال شوف هذه طاقيتي القهوة الغد. وين تجيبها؟ جيبها القلة. تبي نلف على المزرق من دوامه؟ حرام حرام ما جاك الا احبك. خل نلف، تعال خل نلف عشان ثاني مره ما عاد يزرق من دوامه. هذه لا انت لا تنزل هذه الاشكال، هذه اللي تزرق من دواماتها وتجينا. ما جاك الا من حبك. انتبه والله الكاميرا عليك. طيب خلط منو جايبها؟ مو انخلى هذا ابو جايبين لك ورده عشان عمليتك. تحركها. ايه تتحرك. امسك خليني تطلع من دوامك ثاني مره. خليني اكب ماء. تطلع من دوامك ثاني مره ولا لا؟ ايوه تطلع من دوامك. جيب ماء، جيب. انتبه زعل، انتبه تطلع من دوامك ثاني مره. جيب ماء. خله ايه نزل سيكانه معروفه. تطلع من دوامك ثاني مره. خليك احمد. تطلع من دوامك. سمعني، لا خلي يسمعني، غير صوتك، قول لا وغير صوتك. تطلع من دوامك. تطلع من دوامك. تزرق من دوامك ثاني مره. والله خليك والله لا ادبه عشان يعرف اصور يوم يضحكهم. سمعني، ابي بحتك. تطلع من دوامك. ها لقمة العيش. شفت لقمة العيش يقول، شفت لقمة العيش فيها؟ لقمة العيش ايش فيها؟ صعبة ولا صعيبة؟ اخلي احمد يروح اعلان ولا لا؟ يلا يلا شفت الحين؟ خلوا انتبه، لا انتبه انتبه لا توخر، ترى انا منيشن عليك. انا عشان يتأدب. لا لا لا. ها؟ ضحكته معروفة، حاول انه ما يضحك. غير ضحكتك. غير ضحكتك. يلا خلاص خلاص، يلا اطلع خلاص. عشان يتأدب ثاني مرة. عشان يتأدب. لا هذا.